السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا نعطيكم اخر اخبار فقط، وين ايطو يقبل مباراة مع المنتخب الوطني الجزائري، لكن صاحب القرار وصاحب الكلمة الأخيرة يعارض ويرفض. الكاميرون تقبل يعني مبادرة يعني فيها بزاف أمور، لكن صاحب المقولة الشهيرة سوف نذهب لجلب كأس العالم يرفض. علاش رفض؟ ما نعرف، احنا normal قادم، خاطر حنا ربحنا الكاميرون في الكاميرون، ما شفناهمش قايسونا بونتو تاع كارو، ما قايسوناش، ما حضروا، كملت partie خرجوا راحوا. حنا مشاكرة برك. ما حنا نهار الاول كي خسرنا مباراة، شفنا الانهزام تاع المباراة تاعنا، وهي انهزمنا، حصلنا في محرز اللي الاولى كاع بسم الله، mais كملت partie قلعوا المحرز، محرز يحكم في محرز terror تحكم في محرز، اسد في لايستر سيتي، ارنب في الجزائر، محرز من محرز ابو دكه، محرز من صح. ديك الليلة فاتت كيما هكا. غدوه صباح نضنا شاف دين عمارة ما خدمتش خدمتك، بعد ما كانوا يقولوا لا احنا ما خاصناش كواليس، عندنا مدرب تاعنا، عندنا منتخب، ولا يقول لك مشاكره، ولا يقول لك شاف دين عمارة ما خدمش خدمته، كلي شغل. دروك كانوا يقولوا عندنا منتخب، بنروحوا نجيبوا coupe du monde ومن بعد نحوسوا باش نشروا l'arbitre باش نربحوا. دروك كي تحوس تشري arbitre باش تربح، تما انت ما عندك entraîneur، ما عندك منتخب. تما هذاك المعلق، هذاك محلل تونسي اللي يسموه قحبيش، هذاك تما عنده الحق، mais قال لهم باللي منتخب جزائري منفوخ اعلاميا، لا تما عنده الحق. احمد شوبير حارس سابق للمنتخب المصري، mais قالوا نتمنى نهار اللي لعبنا contre بوركينا فاسو وفتنا كلي شغل قلعونا، مش قلعونا من العجين، شعره قلعوها من العجين بالكشايب، يا ربي يستر. قال نتمنى نلعب match de barrage مع مصر، مع الجزائر. عنده الحق، لا ما عنده الحق. من بعد تجي لهنا تخسر مع الكاميرون، يبداو يعايروا في المسؤولين، يقول لك ما خدموش خدمتهم، بغيتو تشرو قاسامه نتوما، يقولوا لنا تما ما عندناش مدرب، ما عندناش منتخب. لا نتوما تعرفوا خير منا، نتوما تعرفوا واقيلا انفرتينو نهار اللي روحتوا la Suisse، وقيلا لقاكم وقال لكم حطوا ال dossier، قال له الغيار حط dossier، انت مخنث حط dossier، مشاكره حط dossier، العاهره حطي dossier معاهم، وسكتوا ما ديروناش مشاكل، ونشوفوا كي نديرو لكم تما كيما بغيتو نتوما. تما حنا ما عندناش منتخب، حنا تاكلين على البترول وعلى الغاز. كيما قال لهم مشاكره، قال لهم نقول لكم كلمة، كون ما يعطوناش ال partie نقطعوا الغاز والسولار. تما كون جات على الغاز والبترول، تما الخليجيين كيما نقولوا حنا دوك دوب، هذوك تاع الخليج عندهم بترول تاع واحد من على بالك في الخليج من يروح يتعرف على مدام يدير كيما هكا، عندي زوج ابار غاز واحد بترول، بيتي عندي ما يخصك شي، كيما كي قابرها كيما هكا. تما نتوما كيما هكا بغيتو نتوما كي تما هذوك الخليجيين كون جاو جات على الغاز وجات على البترول، تما كل 4 سنين يدو coupe du monde. لا تما قاطر mais ما تكاليفيش، تما كون جات على البترول اللي عندها، تما قاطر تما كراهي لاعبه 21 دوره كيما هكا. لا. دروك انت ما بغيتش تلقى البرازيل، ما بغيتش تلقى الكاميرون، ما بغيتش تلقى l'Uruguay، رفضت البرازيل. انت الكاميرون ربحوك بولا، انت ايطو مكة ما دخلوا، انت خسرت في ال terrain. ايطو بالك كل لعب كيما كل لعب بنا كان يماركي الناس زوج بديك la défense اللي لعبت بها، على بالك بها كان يماركي لك واحد زوج. ايطو وحده كان يماركي لك زوج بالكوارث اللي داروهم. على بالك في الغلطات من جهتك، ولا يلعب يهود لك من جهة عطال ويجي قاضب الطريق، شكون يلاقيه؟ تعقل جيريمي اللي كان يلعب مع الريال ولعب مع الريال ولعب مع بايرن ميونخ، لعب contre علينا وقيلا 2002، وقيلا لعب contre علينا 2002. على بالك باللي كي يدير في ديك الجهة تاع عطال، على بالك كي يدير له ولا ما على بالش كي يدير له؟ يديره حزام تاع صباط ويجري به. جي تهدر لي نتايا ربحوك بولا، انت راك خايف منهم. انت ما باغي تلقى l'Uruguay، ما باغي تجي ترفض فانيك هذا. كنت من بعد الشعب شي يقول لك؟ يقول لك الاتحادية كي والو. هذا ما بغيت تلقى تا واحد، او باغي انت منتخبات عالميه، خليهم يجيبوا لك منتخبات صغار. ها بغاو يجيبوا لك منتخب صغير برازيل ما بغيتي، بغاو يجيبوا لك منتخب صغير على البرازيل الاوروغواي ما بغيتش. ها انت باغي منتخبات كبيره، غينيا استوائيه، غينيا بيساو، غينيا كوناكري، غينيا الوسطى، غينيا القنتيه، غينيا اللي جاية في ال coin، غينيا اللي جاية في الحاشيه. وانت اش راك باغي؟ تماك باغي منتخبات كبار، راك باغي ليزوتو منتخب كبير، تما انت مش باغي بريزي منتخب صغير، تما انت باغي منتخبات كبار باش تقعد تربح ولا كي. والله لا عيب. هذوك فاني تزيد على بالك. نعطيكم اخر معلومات، هذه البارح صرات، بارح مع صباح من طاب مع ايطو، اتصل به مع ايطو، وين اتصل به؟ سبحان الله، اتصل به. دروك انت واحد يتصل بيك، اتصل داروا شافوا مع جنوب افريقيا، ما كان والو تاع جنوب افريقيا. نعطيكم التالية، ما كان والو، جاهم الفاكس بلي ما كان والو، جنوب افريقيا ما غاديش نلعبوا لها. قالوا شوفوا، ما ردوا لهم، ما كان والو. خاطر حنا عايرنا l'Afrique هذه غير بسم الله. تعقلوا انا اللي قلت لكم يا ودي، راك تشوف رفضوا باش الناس تلعب معاك. صرت غير ايطو قال لك نلعب معاك، قال لك انا نلعب لك، معليش نلعب لك، اختار نهار. قال لك حنا عندنا تربص، عندنا مباراة واحدة برك، قال لك انت اختار نهار برك نجي نلعب لك ولا اروح العب لي ولا. رفض انت، لا ترفض، انت عندك مع ايطو normalement تلعب. هضر مع ايطو، ايطو وافق، راسلو صاحب اخر كلمة، قال لهم لا والله، لا والله ما فهمنا، والله ما فهمنا، والله مازال ما فهمت الضروك، ما زلنا مباريات تاع باطل، نروحوا كلش المصروف من عند البرازيل ولا الاوروغواي ما قبلوهاش. ومن بعد اللي حنا غادي نصرفوا على غينيا كوناكري، حنا غادي نصرفوا عليها، على بالكم بلي حنا نصرفوا عليها les primes تاع الجواره وكلش. علاه حنا نعطيهم امتيازات، حنا اللي غادي نعطيهم امتيازات تاع باطل، ما بغيناش نلعبوا تاع نصرفوا الدراهم غادي نلعبوا لهم. بالك غادي ما يلعبولناش غينيا كوناكري، بالك ما غاديش تلعب لنا. راني نقول لكم هما دروك يجروا في طور التربص، ما يند في طور التربص يندار خاطر إيه تكره. كاين واحد الصوالح رانا عارفينهم، الله غالب سمحونا برك، صوالح بزاف رانا عارفينهم، رانا ساكتين كيفاش. على بالك الناس راهم مدخلين بارتيه، مدخلين تربص في امور مصلحة شخصية تاع نحط الاوامر بزاف صوالح. انتوما بغيتو تستاهلوها مليحاتكم، انتوما راكم باغيينها تاع بزاف صوالح. والله لا اله الا الله، واش راني عارف، لا اله الا الله برك، هذا مكان. بلا ما تنساو اعطونا j'aime، commentaire، بارطاجونا les vidéos، وربي يحفظكم ان شاء الله. في كل خطره يجيكم جديد، كما يقولك رانا معاكم ان شاء الله.